بفضل الله اقسم بالله يخسر من ثمنه. تمام. بس علشان خاطر حضرتك عاملين لك قلبان النهارده. طيب ده بجد ب 25؟ بصي براحات ب 25؟ بجد والله العظيم عامل لك قلبان قسما بالله. حلوه قوي ب 10 جنيه؟ بجد والله ب 10 جنيه. بصوا يا جماعه الخامه. تمام. بصوا يا جماعه الخامه عشان محدش من جوه. بصي كده. لما اقول سيد صديق يبقى اعرفوا ان العروض جامده جدا جدا جدا. حاجات بتبدا داخلي من 10 جنيه و12 جنيه ونص، براحات ب 25 جنيه. توبات شي ان كلها يا جماعه حاجات في منتهى الجمال ومنتهى الروعه. حاجات عامل عروض ما حصلناش ال 100 جنيه في كل العروض. كل حاجه اقل من 100 جنيه، حاجات ب 25، حاجات ب 10، حاجات ب 12 ونص. وفي كمان هديه عاملها لكل اللي هيشتري، مثلا كل عروسه هتشتري ب 1000 جنيه ب 1000 ونص ليها نص دستة اندرات هديه. بصوا يا جماعه توبات شي ان كلها والفينش بتاعها عالي جدا وحلو جدا يا جماعه. ما حصلتش ال 75 جنيه و85 جنيه و90 جنيه. حاجات في منتهى الشياكه وفي منتهى الروعه. توبات شي ان كلها يا جماعه اللي بنشوفها في شي ان ب 160 جنيه وب 170 جنيه عنده ب 75 جنيه و85 جنيه. حطي اللايك بقى واعملي شير وسبسكرايب عشان غيرك يستفاد، وتعالي بقى نشوف العروض اللي بجد. يلا. السلام عليكم. عليكم السلام. ازيك يا استاذ صابر؟ عامل ايه؟ اخبارك ايه؟ الحمد لله والله. انا سمعت ان في عروض جامده قوي بمناسبه رمضان والعيد والكلام ده كله. احنا عاملين لك عرض بيهز الارض ان شاء الله، خامات واشكال واسعار حلوه جدا. في حاجات ب 12 ونص زي ما انت بتقول بجد؟ عندنا ب 12 ونص، وكمان عندنا حاجات ب 10 جنيه بس. ب 10 جنيه؟ بجد والله ب 10 جنيه. بصوا يا جماعه الخامه. تمام. بصوا يا جماعه الخامه عشان محدش من جوه. بصي كده. خامه وجوده وشكل بفضل الله. حاجه زي كده عامل 120 جنيه. انا مش سامعاك. 120 جنيه. الدستة الباكت في كام قطعه الباكت؟ في 6. والباكت اللي هو العلبه اللي فيها الواحد ب 10 80 جنيه بس. 80 جنيه ال 8. ورينا العلبه كده يا استاذ صابر. ورينا العلبه اهي. حلوه قوي دي، حلوه قوي دي. فيها 8. ورينا كده من جوه فيها 8. 8 ب 80 جنيه يا جماعه. 80 جنيه. بص يعني الواحد ب 10 جنيه. ب 10 جنيه. في قطاعي وجمله ولا قطاعي ولا جمله بس؟ قطاعي وجمله وكل اللي انت عايزاه موجود بفضل الله. تمام. بص كده عندنا برضو كوميتكس، حاجه برضو نضيفه جدا. الباكت عامل 130 جنيه، عامل 21 جنيه. كم واحده في القطعه في الباكت؟ 6. ده 6. الواحد 21 جنيه برضو. قطن صافي، الفوطه من جوه. تمام. بصي كده. لا انا شفت حاجات اشيك من كده بكتير عندكم بصراحه. تعالى عندنا برضو الانبر هنا ب 55. دي حاجات العرايس دي. 55 شغل عرايس. تمام. رحمه الله. تمام. 55 جنيه بفضل الله. اسعار. طب فين العرض اللي انت عامله للناس؟ تعالي بقى كده. تعالي بقى كده. بص حاجه ستان 55 جنيه الستان. ده ستان ولا ستريتش ده؟ لا ده مش ستان، ده ستريتش. ده اللي هو ستان حاجه نضيفه جدا. ده الليزر ده حلو قوي. بكام؟ ده 55. حلو قوي ده. حاجه زي كده بقى ابو 20 جنيه اهو. ده ب 20 والله حلو قوي. عليا انها قلب الدنيا. والله ب 20 جنيه. حاجه نضيفه جدا. حلو قوي ده. خامه وجوده وشكل وفي كل المقاسات. تمام. خش بقى على الحلويات. حلويات 35 جنيه. قطن صافي. لا شيك قوي ده برضه. 35 بفضل الله. اسعاره جمله الجمله. بصي كده. يعني الواحد ممكن يتاجر فيهم دول. كميات مش عينات ما شاء الله. بصوا يا جماعه كميات. بصي. تمام. عندنا ده برضه. ده الكارينا. كارينا المستورده 45 جنيه. ورينا كده الماتيريال بتاعتها. لا حلوه قوي. 45 جنيه. حلوه قوي. حلوه قوي. عندنا بردك حاجات عرايس، حاجات نضيفه جدا. بصي ده يا صابر حلو قوي. ده حلو قوي، عاجبني قوي ده. بصي كده. ده بكام؟ ده بامانه عايزين عرض عليه حلو بالله عليك، عشان ده فعلا هيطلب. ده حلو قوي. انت عايزاه بكام؟ هو ده بكام؟ انت عامل لك عليه ب 50 جنيه بس. 50 جنيه بس؟ بنضحي. ما ينفعش ب 45؟ والله العظيم ما هكسر كلمتك. 45 جنيه. تمام. يلا. تمام. توفيا. ده حلو قوي. الامهات حاجه برضو نضيفه جدا. ده سيل ولبس 35 جنيه بس. حلو قوي. لا ده قطن يا جماعه. ده قطن. بصوا شايفين يا جماعه الاشكال. حاجه نضيفه جدا وفي كل المقاسات. تعالي كده بقى لحد 6 اكس لارج. والله حلو قوي. موجود. بصي كده. ده البرا الليزر. عامل كام؟ ده بتجيبيه ب 180 و200 جنيه و220. لا احنا عاملين لك عليه عرض النهارده ب 135 جنيه. 135 البرا الليزر. تمام. بصي كده. انت كنت عايز توريني تعالى اوريك حاجه زي كده. بصي انت عايز توريني ايه؟ ده كميات، في منه كميات. بصي كده.
55 جنيه بفضل الله. عامل لك عرض عليه ب 55 جنيه. انا شايفاه والله العظيم ده ب 110. قلب الدنيا. طب وروني ده بالله عليك عشان شايفاه والله العظيم بره ب 110. ده بقى دوت عامل 25 جنيه بس. 25 توب بجد؟ 25 بجد؟ 25 جنيه. بص ده الستاره اللي قلب الدنيا اهو. 25 ولا 55 ده ركز ده ايه؟ ده 55. ده 55 والتاني ابو 25 وروهولنا. التوب ده. ده بجد ب 25؟ بصي براحات ب 25؟ بجد والله العظيم. عامل لك عامل قلبان قسما بالله. حلوه قوي حلوه قوي. شايفين يا جماعه عامل عرض والله العظيم والله العظيم. بصي تحفه تايجر بقى توب 25 جنيه. ما شاء الله ما شاء الله. حاجه برضه قطن وحاجه نضيفه جدا. بكام؟ بفضل الله ب 25 جنيه. حلو قوي ده. حاجه غسيل ولبس. ده اللي هي السبورتس. سبورت الرياض. في منه مقاسات والوان واشكال. طب انا عايزه اشوف التوبات. عندنا بقى بص كده تعالى بقى خدها. ده الباضي بقى الحمال. في منه برضه كميات ب 40 جنيه بس. عامل لك عليها عرض ب 40 جنيه. لا التوبات اللي فوق دي. بصي هوريها لك برضه. حاجه برضه نضيفه جدا وقطن. غسيل ولبس. حلوه قوي بجد. تمام. التوبات اللي فوق دي لا اللي هي دي يا استاذ صابر. دي شكلها دي ترندي قوي حلوه قوي مطلوبه قوي اليومين دول. عايزين عليها عرض بمناسبه العيد. عايزين الناس تعايد بالله عليك. بكميات. بكميات. عامل لك عليها عرض النهارده قسما بالله بتطلع في الشيء ان دي ب 160 جنيه 180. انا عامل لك عليها عرض ب 90 جنيه النهارده. بجد والله؟ والله بتلبس. مفيش عرض شويه كمان؟ عايزين عرض شويه كمان. عايزين نقلل شويه كمان. 85 جنيه بس. يلا 85 اخر كلام. الله لعن حد حوش 85 جنيه بس. شايفه بقى الحلويات دي حلويات بكل الوانها بكل اشكالها. 85 جنيه اهي. حلو قوي ده. ورينا ده تاني بقى. جدا ده. حلو قوي. 85 جنيه بفضل الله. اقسم بالله يخسر من ثمنه. تمام. بس علشان خاطر حضرتك عاملين لك قلبان النهارده. طيب تمام. عشان خاطر متابعينك بس اهو. تعالي بقى النص كم بقى اللي عامل شغل ده. حاجه برضه نضيفه جدا. ده حلو قوي بقى. ده ايه بقى؟ يعني ده توب كده بيزك كده بيتلبس في البيت يعني. نضيفه جدا. وممكن تلبسه في الخروج بقى فوق الشميزات والحاجات دي. حاجه برضه جميله جدا. عندنا يا باشا خش بقى على التاني نص كم بقى حاجات جميله. ده بكام ده؟ عامل كام ده الصابر؟ انت مش عارف السعر. طب قول. ده 110 بس. 110. 110. لا عايزين سعر تاني غير 110. مش عايزه حاجه تعدي ال 100 الله يخليك. نخلي لك 120. مش عايزه حاجه تعدي ال 100 يا صابر. مش عايزه حاجه تعدي ال 100. 100 اهو. 90 خلاص والله حلو. 90 ماشي. 90 بس 90 مش عايزين حاجه تعدي ال 100 النهارده. والله يخسر من ثمنه قسما بالله. خدي ده بقى 85 جنيه. الله ده شيك قوي بقى. منه 12 والله العظيم ده شيك. 85 جنيه بفضل الله. تيجي مكتب ابن السلطان سيد صديق هنعمل معاكي احلى شغل. تمام. مكتب ابن السلطان سيد صديق في مول مكه بجور مترو باب الشعريه. بجوار مترو باب الشعريه مول مكه. سيد ايه؟ سيد صديق ابن السلطان. ابن السلطان اللي بيقف مع الغلبان. ابن السلطان اللي بيقف مع بصي بقى اللي عايزه تروحي الجيم بقى وعشان المحشيات والمكرونات والحاجات دي فلازم تاخدي حاجه استريتش بقى يلم الجسم. هنعمل معاكي ايه؟ حاجه زي كده. سعره كام ده؟ جدا. شكله حلو. ده ب 110. اقول لك مش عايزه حاجه تعدي ال 100. خلي 100. ده بيطلع ب 180 جنيه. خلي 100. طيب والله العظيم خلي 100. اخرنا 100. اخرنا 100 جنيه عشان بس ايه ما نزعلش الناس. مش مشكله. بصي بقى ده والله في حاجات حلوه قوي. انا عايزه اخد حبه حاجات ليا. اهم حاجه بس توحد الله وصلي على لا اله الا الله صلى الله عليه وسلم. برضه ده تمام. لا وريهم بقى الحته دي عشان هم مش شايفين. بص شغل الشوفونات ده وشغل عالي. حاجه نظيفه جدا. ده بكام ده؟ من جوه حاجه نظيفه جدا. ده بكام ده؟ 100 جنيه برضه. مش عايزين اخرنا 100 جنيه. اخرنا 100 جنيه. حاجات قلبان عاملين لك عرض اللي بيهز الارض. بصي كده ده برا 110. وسعره كام اللي في ايديه عشان هو وراهولنا؟ فين ده؟ 100 جنيه برضه. يلا انا قلت لك مش عايزين حاجه تعدي ال 110 دي. لا احنا عايزين 100. ده حاجه مستورده. خلاص مش هنعدي ال 100 يا استاذ صابر. مش هنعدي ال 100 الله يخليك. مش مشكله 100 جنيه. مش هنعدي ال 100. ضحي كل حاجه ماشي. وده ب 100 برضه بس 100 جنيه. وريني ال 100 في اقل. عايزين نعمل الحاجات اللي هي 100. شوفوا بقى الناس اللي جايه منورانا بقى لازم الناس دي تطلع في الفيديو. مش عايزين يطلعوا. بصي كده عامل لك عرض برضه على البرا ده 75 جنيه. حلو قوي. فين براهات العرايس؟ قسما بالله هتاخدي منه انتوا نص دسته ده. لا عنده ولا حاجات حلوه جدا. حديد فيه ولا لا؟ لا من غير حديد. حاجه بص حاجه غسيل ولبس. شيكي
الحديد ده رخم قوي بصراحه. لا بص ما هي بتطلع برضه، بس هي حاجه نظيفه جدا. في ده حاجه طبي 85 جنيه. طبي؟ ابرات طبيه؟ ابره طبي، ده حاجه نظيفه جدا. بوش طبي، حاجه غسيل ولبس. عاملين لك ب 85 جنيه. ب 85 يا جماعه. 85. طيب تعالي بقى هنا اهو 75 جنيه بس. شكله شيك قوي ده. 75 جنيه عامل لك عليها عرض بيهز الارض بفضل الله. تيجي عند ابن السلطان هتاخدوا كل التشكيل كامل، من الابره للصاروخ، كل اي حاجه تخص الداخلي موجوده. تمام. طب احنا عايزين نشوف الحاجات العرايس، البراهات العرايس البيضه. نوريك يا باشا. عندك ولا مش عندك؟ موجود يا باشا كل حاجه. اللي هو بتاع البوش بتاع العرايس. بص كده. ايوه. ده جايب لك السيليكون بقى اللي قلب الدنيا، وعاملين عليه عرض النهارده ب 65 جنيه. للفساتين، اللي هو للفساتين 65 جنيه في كل الالوان. عامل لك عليه عرض، ده بيطلع ب 120 و130، النهارده عامل 85 جنيه. ما شاء الله. 85 جنيه. الطقم الابيض بقى لازم نقف مع اخواتنا بقى العرايس. بالله عليك. بص كده، ده طقم، ده الطقم السوري، حاجه نظيفه جدا. ده بيطلع ب 200 و210 و220. انا عامل لك عليه عرض النهارده ب 175 جنيه. تمام. 175 جنيه الطقم الابيض اهو. يعني 175 175 بفضل الله. احنا كده برضو عدينا ال 100، بس حاجات العرايس اكسبشن لوحدها. كامل بقى، حاجه نظيفه جدا. طب انت قلت العرايس نزل لهم حاجه، العرايس دي يعني بيبقى ظروف صعبه. اللي هتيجي برضو تبع حضرتك قسما بالله هتاخد فاتوره ب 2000 جنيه. انا اديها نص دستة اندر هديه. نص دستة اندر هديه. تمام. تسال وتقول لي عايز الهديه بتاعتي اهو، نص دستة اندر هديه. ما ينفعش اللي يشتري ب 1000 ونص؟ مش مشكله، اللي يشتري ب 1000 ونص والله هنديها برضو نص دستة اندر هديه ان شاء الله. تمام. خدتش السيروبيتا الشبك بقى يا باشا، عامله 110 بكل اشكالها ب 110 بس. 75 جنيه النهارده بس. دي توبات شي ان يا جماعه. توبات شي ان اهو عامل لك عليها عرض ب 75 جنيه. مش عدينا ال 100 اهو، ما عديناش ال 100 يا جماعه. 75 جنيه. تمام. بص كده بس. اهو ده توب مختلف حلو قوي. 80 جنيه ده. الشكل ده 85 جنيه. والفينش بتاعهم يا جماعه حلو مش وحش جدا. الفينش بتاعها حلو مش وحش. بص كده بقى اشكاله. ده بقى شكل تاني، حاجه برضه نضيفه جدا. حلو قوي ده برضه. 85. انا عامل لك عليهم عرض النهارده 85. 85 يلا اهو 85 جنيه. ده شيك قوي برضه، نضيفه جدا. حلو قوي يا جماعه. ولبس مكتب ابن السلطان سيد صديق، اول ما تخش الممر على ايديك الشمال تاني محل. تمام. مكتب ابن السلطان. عايزين الكارت طيب عشان رقم احنا صورنا اليافطه. تمام ورينا الكارت كده عشان الكارت. اللي عايز يا جماعه ياخد سكرين شوت اهو. تمام. رقم الصابر اهو. تمام. تحت اداره مول مكه. تمام. هو فين؟